السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير. دي الغسالة ال جي اللي قلت لكم الزبون بيقول على الواتساب ان يتغير لها السير وجير بوكس، تمام، وصلبة ما بتفرش. فطبعا ده السير اهوت، كان لقيته 20 ونص، مقاس 20 ونص، فطبعا غيرته ل20. بالنسبة للغسالة ده طبعا اللي هو الامرجنسي او كود ايرون اللي هو بتاع دي اي، ماشي. ده قطعة مغناطيس للناس كلها اللي بتسأل فين مكان المغناطيس. بص كده اشتغلت، كده هتفصل معاك، تمام. مش هتشتغل شويه وتفصل لما تحس ان الباب مش مقفول. دي ايه؟ بص بقى مكان المغناطيس فين اهو. الناس كلها اللي بتقول فين مكان المغناطيس اهوت. وفي هنا بالضبط ورا لما تحل الكفر ده بتحل هنا كده بتلاقي عمود الاتزان في برضه سلكتين. لو القطعه النحاس اللي هنا ديت باظت ما ظبطتش معاك، يعني عباره عن لقمتين نحاس او لسان كده نحاس، ده ساعه ما بيبوظ من العوامل الجويه ما بيوصلش. انت ممكن تقفل السلكتين دول على بعضهم، مفيش فيهم مشكله، يشتغل معاك. وممكن تصلحها، ممكن تحط اي ماده مزيله للصدى اللي جاي على النحاس. فالعطل دوت يعني هو ده مكان القطعه المغناطيسيه اللي في الباب اهو. للناس اللي بتسال اهو قطعه مكانها اهو، بتنزل هنا بالظبط. هعوضها احيانا بقى بركب دي من جوه، دي بتتكسر خالص، فبركب دي من جوه اهوت. الامرجنسي بحل من هنا ومن هنا وبركب القطعه دي جوه. يلا الله يوفقك. التقليب كده بتاعها مظبوط كده، مظبوط بتاعها ولا ايه رايك؟